يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه ابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهجو التحقت نفسي وراءك ويمينك عضادني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدوا الليلويا أبال الرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس رب إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجحه فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهل للويا لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيح قائلين لنقطع أغلى لهم ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبرجسه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سهيون كبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك إلى أقطار الأرض لطرعاهم بقضيب من حديد ومسل آنية الفخار تسحقهم بل آنا أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيته هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقط غضبه بسرعة توبى لجميع المتكلين عليه أذلوا يا رب لماذا قصر الذين يحسنون لي كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافع راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا أسنان الخطى صحبت للرب الخلاص وعلى شعبه بركته لأنك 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 إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني ترأف علي يا رب وإسمع صلاتي يا بني البشار حتى متى تسكنوا كلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذيب أعلموا أن الرب قد جعل قدسه عجبا الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولون في قلوبكم انتم عليه في مضاجعكم ازبحوا زبيحة البر وتوكلوا على الرب كسيرون يكلون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حمطتهم وخمرهم وزايتهم فبالسلام أطجع أيضا وأنا لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال أنت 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 يا رب تنست يا رب لكلماتي واسمع صرائي اسغي إلى صوت البط يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك لكنك من يصنع الشر ولا يسبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام أي كالقدس بمخافة اهدني يا رب ببرك من أجل أعداء سهل أمامي طريقا لأن ليس في أفواههم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستغسلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترسل مصرتي كلالتنا أغلبو يا رب يا رب لا تبكتني بغضبا ولا تؤدبني بسخطا ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربا ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متا عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكر ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي وعوم كل ليلة سريري ودب دموعي ودب دموعي فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاختوا من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي يا الاسم لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاة قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهل نوع أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان هيئت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنطقما لأني أرى السماوات أعمال يليك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلاً عن الملائكة بالمجد والكرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنماء والبقر جميعاً وأيضاً بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر الساركة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها أهلاً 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 يا رب قلسني يا رب فإن البارة قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشار تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البالسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاصة عرانيتان كلام الرب كلام النقي فضط محمد مغربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجيل وإلى الضهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أكسرت أعمار الحمام وجهك وأغفزنا أنطف الممثل الممثل وإلى أعذر الضهر شكرا إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللونها إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهد قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسنة إلي وأردد لإسم الرب العالي أهلت يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك السارج بلعب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءاً ولا يقبله عاراً على جيرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبله الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزعه إلى الأباء أذنبويا أحفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي أذنبويا الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدمام لا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء أللويا السموات تحدث بمجد الله والفلك يغبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيبين يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحبار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيمون الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترى يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأتنقى من خطية عزيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي أتمنوا يا رب يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الإسم باطلاً اظهرني يا رب تركاك وعلمني سبولاك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل خطى يا شبابي وجهلاتي لا تذكر كرحمتك أذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضى نفسه في الخيرات تسبن ونسله يا رسول الأرض الرب عزا لخائفي وإسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عيناي تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلمان أحفاظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت أحفاظ نفسي الذين لشرا فيهم والمستكمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكذ اسرائيل من جميع شدائدي الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقيا وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلن يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأطف الرسوم في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبح وأردل للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تحجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجلي أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكية لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب اهدن يا الله إلهي إليك أبكر لأن نفسي أعتشات إليك يشتاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك لأنك صرت لي عونا وبزن جناحيك أبتهك التحقت نفسي وراءك ويمينك عضلتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالي أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدون أليلويا يطرأف الله علينا ويباركنا وليظهر وكهو علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتأيك لأنك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أقطار الأرض لأنك اللهم التفت إلى معونتي يا رب يا رب أسرع وأعيني ليخزى وليخزى وليخزى طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويخزى للذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا القائلون نعمان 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 وليبتهج ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محب خلاصا فليتعزبوا الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ الليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي النظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الضرب